صرت مثل الطير اللي تقصصت ينحانه ما عارف شو يسوي. شلون يتحرك من حقه يرجع؟ كنت وايد ضعيفة وكان ممكن هالمصيبة تنهيني. صدق انك نذل، صدق فرق السماء والأرض بينك وبينك. ما راح وارتاح، احنا نحبهم ونذكرهم بس ما يصير نقعد سجناء الألم. انا بعيال ولدي يعيشون عندي. انت اللي لازم تداريهم. الحب اللي انا حبيتك فيه ما يحب اي انسان. غدير تعدت حدودها مع زوجي فوز. مرته ترى جت هني وتتهمك انك انت على علاقه برجلها. الله لا يوفقك، ترى ماتت واشبعوا ماتت. يلا اخذ عيالك طلع برا البيت يلا. يا رب طالبتك يا رب تردك. انت ناسي انك مرة؟ شلون تروحين تعيشين بروحك؟ متى ان شاء الله اليهال يعيشون عندنا؟ الله يشهد يا خالتي كثر نحبك انا وراشد ونعزك. طب عليهم يجيبون ترى عيالكم عيالي. بعد ما راح اشوفهم يا ابوي. هذه لولوة نيتها شيلة قاعد تحرك عليك. أحلى منها وكشيها وجسمي أحلى من جسمها. ذبحتيني قتلتيني. صدقيني أنا أحبك. خايفة على هاليهال في المستقبل. وأشوفك يا بابا دلني وين. لأن أمي وأبوي ماتوا بيوم واحد ومع بعض. هاليهال يا أخونا المتوفى. جاهزة 20 دينار. حق واحدة واحدة واحدة. هيا.